يا صباح الخير. النهارده الجو تحفة، عواصف وشتاء وأمطار وبرق ورعد، جوي المفضل. في الجو ده أنا بزهو وبأزهر. مش دي بس الحاجة الوحيدة الحلوة، أنا جبت ميكروفون جديد. والنهارده حبيت احتفالا بالمناسبة السعيدة دي ان انا اجاوب على اسئلتكم اللي انا كنت بجمعها. كنتوا بتسالوني كتير في الاسك على الانستجرام وبرده في الكومنتس والدي امز، فانا جمعت الاسئله دي والنهارده هجاوب عليها. وانا بمارس يومي الطبيعي بقى، بشرب القهوه بتاعتي وبقعد على الكرسي واتامل السماء. يا مش هتأيد تاني بالاوضه، الحمد لله. يا رب النهارده تكون الحلقه لطيفه، انا مبسوط قوي. يا رب الميكروفون يشتغل. بسم الله. نبدأ بأول سؤال. ايه السبب اللي بيخلينا مش قادرين نبعد عن الاشخاص اللي بتوجعنا وبتخلينا ننهار نفسيا، واحنا عارفين ده كويس بس بنفضل معاهم؟ انا اتكلمت في الموضوع ده حلقة كاملة، بس اللي هي كانت التعلق. بس انا ما عنديش مشكلة اتكلم فيه مرة ومرتين وثلاثة والف، لاني انا مدرك قد ايه الموضوع ده مش سهل وحاجة كبيرة يعني. ليه بقى احنا مع المؤذيين دول واحنا عارفين اذيتهم؟ الإجابة هنا بتكون إنه رغم الأذى اللي بنتعرض له من الأشخاص دي، فهم ممكن يكونوا بيملوا نقص جوانا. يعني مثلا في إطار السؤال ده، ممكن يكون الشخص اللي بيأذي هو الشخص الوحيد اللي في حياتي، فأنا عارف إن أنا لو بعدت عنه هكون لوحدي، فأنا مش هبعد عنه وهتقبل أذاه خوفا من الوحدة. أو ممكن يكون في سبب تاني، اللي هو إن إحنا ربطنا أحلامنا وأهدافنا وربطنا قيمتنا بالحب اللي الشخص ده بيديهولنا، فإحنا لو مشينا هنبقى ضايعين، لأننا ببساطة خلينا الشخص ده محور حياتنا، كل حاجة مبنية على الحب والاهتمام اللي هو بيديهولنا، فأكيد هنضيع. فبرضه بنقبل الأذى على إننا نمشي ونسيبه. فكل الأسباب الممكنة بتنصب تحت بند إن هما بيملوا نقص جوانا، وده بيخلينا نتعلق بيهم. للأسف المجتمع اللي احنا عايشين فيه وتربيتنا ربطت كلمة التعلق بالحب والعشق والهوى، فأصبح التعلق رمز من رموز الحب. بس ده غلط. التعلق هو معناه الحرفي اللي أنا ماسك في حاجة ومثبت فيها رغم الأذى اللي بتعرض له، ومش عايز أسيبها عشان لو سبتها هقع على حاجة تحت أنا خايف منها وخايف أواجهها، بس الحاجة اللي أنا ماسكها دي مش ماسكاني، فده التعلق بالمعنى الحرفي. إنما الحب والعشق والهوى والكلام ده معناه ان انا ماسك في حاجه، والحاجه دي ماسكه فيا انا كمان. الحاجه دي بتديني القوه اللي انا اواجه المشاكل والمخاوف اللي انا بتعرض لها، مش اهرب منها، بل احيانا ساعات بتواجهها معايا كمان. فده الحب. الحل للمشكله دي انك تقعد بقى كده وتسمع اللي انا هقوله لك. يلا بينا ناخد كوبايه القهوه ونقعد في الصاله ونتكلم بقى شويه بقى كحك وبسكوت، كل سنه وانتم طيبين، النهارده تامن يوم العيد. اه. الله. الله. اسمع بقى مني الكلمتين دول. الشخص اللي انت متعلق بيه ده بدل بيأذيك يبقى مش بيحب، وهيجي وقت من الاوقات هيمشي ويسيبك خالص، وغصب عنك غصب عنك هتقع في اللي انت خايف منه. ولو انت ما واجهتش اللي انت خايف منه هتفضل تنط لحد تاني، تتعلق بشخص تاني. فالحل الوحيد انك تواجه اللي انت خايف منه لوحدك، ما تستناش حد يجي يساعدك. وصدقني وانس انك تواجه الحاجة اللي انت خايف منها دي وتفوز في حربك وتنتصر فيها، قيمتك هتعلى وثقتك بنفسك هتكبر. واي حاجة الناس كانت بتديها لك ايا كان بقى، وحدة، قيمة، حب، اهتمام، انت هتعرف تديها لنفسك. و... و- وزي ما قلت لك قيمتك هتعلى وهتعرف تختار صح بعد كده. هتعرف تحوط نفسك بالناس الآمنين، العلاقات الصحية اللي تقدر تكون فيها مرتاح. وانس انك تحس ان في اذى او حاجة ممكن تقل من قيمتك، تبعد عنها وترميها على طول. ما تفكرش بقى اللي هو الشخص ده انا ممكن اسيبه، او الشخص ده انا ما اقدرش اعيش من غيره. لا، مع السلامة، انقذ نفسك. السؤال التاني، الانسحاب من مكان بيستنزف طاقتك. في ناس كتير بتسميه ضعف. هو فعلا ضعف؟ تعالى انا هقول لك على حاجه بتجربتي الشخصيه. انا كان في شخص مؤذي جدا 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 في حياتي، والموضوع ده من 3 4 سنين. فانا كان عندي عاده وحشه، اللي انا بروح اسال الناس اعمل ايه، ومش حد واحد، لا ناس كتير. بص بقى، في اللي قال لي انا بعمل له بلوك عشان تبين له اللي هو مش فارق معاك وان هو ولا حاجه. ادهم اوعى، واحد تاني بقى ادهم اوعى تعمل له بلوك عشان كده ما يحسش ان انت ضعيف وبتهرب. في حد تالت، ادهم اتعامل معاه عادي
عشان يعرف ان هو ولا حاجه بالنسبه لك. وان رابع واحد يجي يقول لي ايه ادهم لا اوعى تتعامل معاه وحط حدود، لازم الاشخاص الوحشين تبعدهم وتقعد. كل واحد يا جماعه يجي يقول لي الراي وعكسه. بس لك يعني بس لو تاخدوا بالكم كل الاراء فيها الطرف التاني، الطرف المؤذي شايف ايه، حاسس بايه، هيفكر في الموضوع ازاي. طب انا يا جدعان، انا اللي بتأذى، انا اللي مفشوخ في العلاقه، اعمل ايه؟ وكمان اللي اكتشفته ان الاراء اللي الناس بتقولها لي دي هي الاراء اللي نجحت في حياتهم، اللي هم عملوها وظبطت وريحتهم. طب انا فين تجربتي؟ طب انا فين اللي يريحني انا؟ لما حد يجي يسالني عن رايي في موضوع ما اقول له والله ده فلان قال لي اعمل كذا. عيب عيب قوي. مش انا اجرب بنفسي احسن، اشوف ايه اللي يريحني. فيا عزيزي، فكك من كلام الناس واعمل ايه اللي يريحك، اعمل الصح ليك انت، لان الصح ليك مش صح لغيرك، واللي صح لغيرك مش مناسب معاك. مكان بيستنفذك، ناس بيأذوك، ناس مش مناسبين ليك، مش عايز تبعد عنهم ليه؟ عشان ما يقولوش عنك ضعيف و... وهبل وبيهرب. ما يقولوا اللي يقولوه، هم هيقعدوا يتكلموا وانت هتكون في حياتك بتنظفها وبتتعرف على ناس احسن وبتشوف اماكن تناسبك وبتبقى اكبر في حياتك، لان ده اللي هيفرق في الاخر انت. فاجابه على سؤالك هل ده ضعف ولا لا، انا هجاوبك انك تنسحب من مكان او تنسحب من ناس في حياتك ده معناه انك هتبدا من جديد، تتعرف على ناس جديده، تروح اماكن جديده، ودي بحد ذاتها شجاعه محدش بيقدر يعملها. اي اختيار بيريحك وبيبعدك عن ما يؤذيك فهو قرار صحيح. الدنيا بتشتي فحبيت ان انا اخدكم ونطلع نقعد قدام السما كده شويه، انا بس اللي شايفها، عشان اجاوبكم على السؤال ده، لان هو بالنسبه لي سؤال روحاني شويه. نصدق احساسنا ولا عقلنا؟ يا رب بجد تكونوا سامعين صوت الشتاء اللي انا سامعه، جميل جميل جميل. خلوني احكي لكم حاجه انا مؤمن بيها، بس انا عايزكم تكونوا هينين معايا في الكومنتس شويه، عايزكم تفتحوا دماغكم معايا. احنا ازاي بنصلي وازاي بندعي وازاي بنصوم وبنتزكى، بنتزكى سوري بالزين، واحنا مش شايفين احنا بنعمل ده لمين، مش شايفين قدامنا، احنا حاسين وواثقين. فايماننا واحساسنا النابع من القلب هو ده الرابط الوحيد بيننا وبين ربنا. والعقل موجود علشان نعرف نختار بين الصح والغلط على أساس ما نؤمن به. فلما حضرتك بتقف في البلكونة أو بتقف في الشباك وتدعي وتبكي وتكون واثق إن في حد بيسمعك وحاسس بكل حاجة إن دعوتك دي هتخلي حياتك أحسن وهتقربك من ربنا، فتعرف إن كل ده بسبب الإيمان. لكن لو العقل اشتغل بس، أنا مفيش حاجة، أنا بكلم مين؟ وإجابة على سؤالك وتعليقا على ما قلته قبل كده، إن أنا شايف إن الإحساس هو الشيء الوحيد اللي بيربطنا بربنا. فلما أحس إن في حاجة غلط، لا لازم أقف وأشغل دماغي، أفكر، أحط اختبارات، أراجع نفسي، أحلل الموقف، أكرر الموضوع تاني، أشوف أنا لازم أفضل موجود ولا أبعد. طب أقول لك على حاجة، عمرك مثلا أو ده كل مرة دخلت في حاجة علاقة مشروع وباظ، فتيجي في الآخر تقول والله كنت حاسس من الأول، والله أنا كنت حاسس يا ريتني ما عملت كده من الأول. دايما إحساسنا بيكون صح، ما تجادلنيش. في العلاقات والمشاعر أنا بصدق إحساسي 100%. بشغل عقلي بس إحساسي بيكون الغالب. إنما المشاريع والحاجات المادية المستقبل، الحاجات اللي ليها علاقة بمستقبلي، إحساسي وعقلي مع بعض بشكل متساوي. بس يعني شغل الاتنين ما تشغلش واحد. ندخل بقى عشان انا ايه الدنيا ايه هغرق، وانا افورت قوي في حته ان انا اطلع اشوف السماء والجو ده، في الاخر هيجي لي برد. يلا بينا. السؤال الرابع، نعمل ايه لو ما عندناش طاقه لاي حاجه؟ تعالوا نتخيل ان الانسان عامل زي البطاريه بتشحن بالنوم، فبيصحى ياكل يشرب يتعامل مع الناس، شغله دراسته مسؤولياته مشاويره، فكل ده بيستخدم الطاقه لحد ما تقل أو تخلص ويرجع بيته ينام تاني يشحنها ويعيد الموضوع من أول وجديد. وده الطبيعي، ده الطبيعي. بس في نقطتين. أول نقطة إن ممكن في يوم من الأيام يحصل ضغط أكبر من المعتاد، تحصل مشكلة، يحصل ظرف، فياخد طاقة كبيرة شوية غير المعتاد. بس ده برضه طبيعي، لأن الإنسان طبيعي إن هو في حياته يمر بحاجات وحشة مؤقتة، لكن إنها تحصل بشكل كبير ودائم يعني على طول، ده يودينا للنقطة التانية، وهي إن في حاجة
بتستنفذ قدر كبير من طاقتك، وده حاجة وحشة، ومش بتدّيك فرصة إنك ترتاح وتشحن تاني. أنت في السؤال بيقول إن أنا ما عنديش طاقة لأي حاجة، فمعنى كده إن ما فيش فرصة حتى اللي أنت ترتاح منها، حتى وأنت بترتاح هي still بتنزف طاقتك. وده حلّه إنك تشوف إيه اللي بيحصل ده وتلغيه خالص لو كنت قادر على كده، تلغيه توقّفه. العامل اللي بيسبب نفاذ طاقتك أيًا كان، شلة صحاب وحشين، علاقة حب قاسية، شغل ما فيهوش رحمة، overthinking بشكل مُتعب ومُجهد، هتأثّر على أهلك، صحابك، يعني الناس اللي بيحبوك، هتأثّر على شغلك، وهتأثّر في حق نَفْسك، لحد ما تدخّل نَفْسك في دوّامة، الدوّامة دي هتخلص وتلاقي نَفْسك فُقت وكل حاجة بايظة حواليك، وإنّك بقى المفروض تصلّح كل حاجة، تصلّح علاقاتك بالناس اللي بتحبهم، تصلّح علاقاتك بشغلك، أيًا كان هيتصلّح بس هياخد وقت. فأنت ليه تحُط نَفْسك أصلًا في الحتّة دي؟ ما خلاص ما تشيل اللي بيستنفذك. ده بقى سؤال بالفرانكو. مصرين تختبروا صبري. ده سؤال كان جالي بعد حلقة التعلق لو تشوفوها، إن أنا قُلت في التعلق إن ساعات إحنا بنكون متعلقين بسبب نقص جوانا عايزين حد يملاه، فهي بتقول أنا لمّا مشيت تمام، بس أنا لسه باحس بالذنب ولسه باحس في شوية تعلق ومش عارفة سببهم، بالرغم إن أنا عندي كل حاجة، عندي أهلي وصحابي وعندي ثقة كبيرة أوي وحاسة إن أنا جميلة ومش محتاجة حد ومحبوبة. البت دي نرجسية. باهزر، باهزر والله. عندنا مشكلة صغيرة أوي، اللي إحنا مش بنnormalize، مش بنقول عادي، وبرضه اللي إحنا مش عارفين توابع الأمور، لكل حاجة بنعملها ليها توابع، حلوة بقى أو وحشة لازم يكون ليها توابع. فهي البنت دي في السؤال بتقول إن رغم إن أنا عندي كل حاجة برضه حاسة بالذنب وحاسة بشوية تعلق لما مشيت. يا جماعة العلاقات شيء مش سهل، مجهود ووقت ومسؤولية، فلما نيجي نمشي منها ورغم إن مشينا ده حاجة صح، مستحيل إن في يومين 3 شهر سنة 2 كل حاجة تروح كده فجأة وما نحسش بأي حاجة. لازم هيكون معانا حاجات بترافقنا طول العمر، ودي حاجة حلوة مش وحشة عشان نتعلم، عشان ما نكرروش تاني. زي مشاعر الشعور بالذنب، دي حاجة من التوابع، اللي هو إحنا مش المفروض كنا نحاول تاني، إحنا كده ناس واطيين، أنا إزاي قبلت على نفسي العلاقة دي. ده سببه اللي إحنا فعلا حبينا بصدق، ومشاعرنا وأفعالنا كلها كانت حقيقية، ولإنها حقيقية فإحنا بنفكر اللي هو كان المفروض ندي أكتر، كان المفروض نحاول من ناحيتنا عشان إحنا بجد بنحب بشكل صحي، فده بيؤدي لشعور الذنب. تعالوا أثبت لكم ده. لما تيجي تحس بالذنب أنت بتنسى الأذى اللي حصل لك، بس بتفكر في أفعالك أنت وأسلوبك وتصرفاتك أنت، صح ولا مش صح؟ وبكل بساطة عشان أجاوبك على السؤال بتاعك وأقول لكم إزاي تحلوا ده، أول ما تحسوا بالذنب افتكروا الأذى اللي كان بيتطبق عليكم، ساعتها كل ده هيروح. أما بالنسبة للتعلق اللي بنحس بيه فتعالوا أثبت لكم ده بشكل علمي. مش ساعات يا جماعة إحنا يخرج من حياتنا ناس عدى عليهم سنين إحنا نتعرض لموقف وحش، ظروف وحشة في حياتنا، فتلاقينا فجأة إيه بنفكر فيهم عايزين نرجع نكلمهم، يوحشونا، نحس إن إحنا متعلقين بيهم عايزين نرجع لهم تاني. ليه كده؟ طب دول أذونا ومشوا بقالهم كتير قوي، ليه دلوقتي بنفكر فيهم مع إن في يومنا العادي وحياتنا العادية إحنا هم أصلا مش في دماغنا؟ هقول لك ليه. لأن العقل متبرمج إن هو لما يحصل له مشكلة يروح لأكتر حتة أمان، فهو بيسترجع الوقت الحلو اللي كان مع الناس دي والأمان اللي كان بيحسّوا معاهم، لإن إحنا كُنّا لمّا بتحصل لنا مشكلة بنجري عليهم ونكلّمهم ونقول لهم إحنا وإحنا وإحنا ويساعدونا ويحتضنونا، فنحس بالأمان والراحة وبينسّونا اللي حصل. فالعقل بيسترجع الذكريات دي بس، الحلو بس، وبينسى بقى دول بهدلونا وشتمونا واتكلّموا علينا وضربونا بالجزم وبينسى كل ده، بيفتكر الحلو بس. فدي mechanism، دي حاجة العقل بيعملها. مش وبرضه الأفكار دي بتكون مش حقيقية. عادي إن الناس الوحشة توحشنا عشان إحنا كنا بنحبهم بصدق، عادي اللي إحنا نحس بالذنب، أنت عادي، والإحساس الوحش اللي بتحس بيه عادي، كل حاجة عادي، على رأي الفنانة إليسا إنه عادي يعني it's okay. ما توقفش أنت على الحاجات دي بس وتكبرها وتديها أكبر من حجمها، أول ما تحس كده قول عادي عادي، خلاص كل دي أفكار مش حقيقية وعقلي بيحاول يسترجع الماضي الحنين وبس، هي كل حاجة هتروح. في فترة رمضان ما كنتش نزّلت حاجة خالص، تقريبًا هو فيديو واحد، وقُلت أشتغل على نفسي بقى من ناحية التكنيكال، أشوف أنزّل إمتى، أنزّل إيه، الدنيا بتشتغل إزاي على اليوتيوب، لإني زي ما أنتم عارفين أنا جديد على اليوتيوب،
فكنت كل فترة بافتح فيديوهات ناس تانية، كنت باشوف القنوات عايز أتعلم الدنيا بتمشي إزاي على اليوتيوب. لقيت إن في ناس بإمكانيات عالية، تصوير عالي، edits، صوت مذهل، واستوديو وحاجات، بس المشاهدات قليلة والتفاعل قليل جدًا. فاستغربت إزاي؟ فتحت مثلًا، أنا أوحش فيديو عندي هو أكتر فيديو جايب views اللي هو عن التعلق. فتحته يا جماعة، صوت زبالة، تصوير أزبل يعني بكاميرا الموبايل، ومفيش صوت. أنا متأكد إن في ناس بتقرب الموبايل من ودنها كده عشان تسمعني. على الرغم من ده أنا جايب فيوز عالية. ومش فيوز بس، مش أنا مش عايز الفيوز، أنا بقى ناس بتكلمني بتقول لي الفيديو ده ساعدني، الفيديو ده حسسني إن أنا مش لوحدي. فأنا مستغرب إزاي فيديو بتاعي بإمكانيات قليلة زي ده يجيب مشاهدات عالية ويجيب تأثير كبير قوي أكتر من الحاجات اللي فيها إمكانيات فعلا، إمكانيات عالية أنا ما أقدرش أعملها. فطبعا طبعا ده بفضل ربنا الحمد لله. وتاني حاجة، بفضلكم، أنا مش شايفكم اللي أنتوا بس بتتفرجوا على الفيديو خالص. أنا إنسان deep شوية، أنا حساس بزيادة، باشوف الأمور بعمق أكتر، وفي ناس بتشوف إن ده مشكلة. أنا شايف إن أنتم بتدوني وقتكم تسمعوني ومجهود. أنا عارف إن الفيديوهات بتاعتي اللي قبل كده إن شاء الله بتبقى مجهود عليكم إن أنتم تسمعوها بسبب إمكانياتها القليلة، بس still أنتم بتتفرجوا عليها وبتشجعوني إن أنا أنزل أكتر. ومفيش حد فيكم قال لي لا دي فيديوهاتك وحشة، صور عدل، علي صوتك، مفيش حد عمل كده خالص. أنتم تقبلتوني كما أنا، ودي حاجة أنا ناقصاني وبابحث عنها، إن حد يتقبّلني زي ما أنا، بالوحش اللي فيّا قبل الحلو اللي فيّا. وأنتم عملتوا كده، وأنا ما أقدرش أنسى أو أقصّر في حد عمل معايا كده. فأنا على قد ما أقدر، على قد ما أقدر والله العظيم هاكون أحسن. أنا مبسوط، مبسوط أوي، وحاسس أنا كمان ده حسسني إن أنا كل ما أكون على طبيعتي، كل ما أعمل اللي أنا باحبه من غير بقى تكلُّف وحاجات كتيرة، ده بيكون أحسن وده بيعجبكم أكتر لأنكم قابلينّي زي ما أنا. فشكرًا ليكم، ويا رب يكون في حياتكم ناس بتقبلكم زي ما أنتم. خلاص بقى عشان كده أنا هاعيط بقى، مع إن العياط بيجيب views، بس أنا مش عايط قدّام الكاميرا. يالّا يا ولاد.